السلام عليكم الاخوان الاخوات، مرحبا بكم في القناة ديالكم الى اوروبا. فضلا وليس امرا، ما تبخلش عليا بالضغط على زر الاشتراك، خلي لي تعليق، j'aime الفيديو الى عجبك. بغيت ندير اولا تذكير، اليوم ان شاء الله اليوم 9 ابريل مع 5 العشية غادي يكونوا المواعيد ديال BLS الناظور كاينين في الموقع، و la carte de crédit doit porter le nom du demandeur، يعني هذاك اللي بغى الموعد يخلص ب la carte bancaire ديالو. صافي الاخوان، الاعلان الجديد اللي كاين اليوم هو la BLS طنجة. Nous vous informons que les prochains créneaux de rendez-vous pour Tanger seront libérés le 12 avril مع 5 العشية. Merci pour votre compréhension. اليوم 9 ابريل مع 5 العشية غادي يكونوا مواعيد BLS الناظور. نهار 12 ابريل مع 5 ديال العشية، يعني 12 شهر 4 مع 5 ديال العشية غيكونوا المواعيد ديال BLS طنجة. صافي الاخوان، الناس ديال طنجة يكونوا في الموعد ان شاء الله. نهار 12 في شهر 4 مع 5 ديال العشية غادي يكونوا المواعيد في ال site. ودائما اخوان كنصحك تكون عندك على الاقل deux comptes في الموقع ديال BLS، تبلوكا واحد تخدم بالاخر، وتكون عندك ال connexion مجهده مجهده بزاف. حط حداك ال passeport ديالك، حط حداك البطاقة البنكية ديالك، وكنتمنى التوفيق للجميع وعيد مبارك سعيد للجميع.